واش يقول لك كمال ناصر؟ واش يقول لك؟ تفضل ناصر. واش يقول لك؟ واش يقول لك؟ واش قلت لي مقبل كمال؟ قلت انت يا انا نحب نشوف ناصر كيفاش يلبس ويلعب. واش يقول لك؟ يطيح معاه مدرب بكل احتراماتي يقول لك هو يلعبها، c'est tout à fait normal نلعب. احنا زمان علمونا الناس كيفاش ترفد ال sac تاعك، كيفاش تجي الحومه تبومبي، parce que نشوفوا. اسمع اسمع، قال par exemple حنا في الحومه، قال كيما قلت انت، شفت واش هو لابس، واش هو يسمع، عنده طوموبيل فلانيه. كي تشوف un joueur، c'était un modèle، un repère pour nous. ناصر كان واعر في هذه، ناصر كان الشلفات تطلع هكذا. واش نقول هذه ولا غير؟ الله الله. لا غير ناصر. الله يبارك ناصر، الله يبارك. مليح انا. صراحه. اسمع، علاش راني نقول لك هكذا؟ spécialiste ناصر. donc اسمع، le jeune هذاك باش نسمعوا ناصر. راح اللي يحبوا المولوديه ولا عندهم repère شكون؟ قال ناصر بويش، قال في CRB عندهم يحبوا يلعبوا، قال شعبان مرزقان الله يذكره على خير. صح، كان styliste. قال يحبوا الناس. واش يديروا الناس؟ كان شعبان كان عنده امور يديرها. الناس واش حب دير؟ قال نديروا، نحب الشورت، الشورت طالع. الشورت ناصر. لا غير عندك الحق. ما في الحومات كانوا الناس.